واش راكم الزينات؟ واش راكم الطيبات؟ ان شاء الله يا ربي ديما بخير وناشطين وماشطين ومهنيين ومغنيين، وربي مفرج عليكم من واسع ان شاء الله يا ربي. توحشتكم، يتوحشكم الخير والرباح. وكي راكم يا ماما مع الحمان؟ ما زلنا مع الحمان، رانا ذايبين ذوبان. معليش حبيبة قلبي، معليش، فترة وتفوتوا، كل فترة وليها فوائدها في هذه الدنيا. هذه هي يا بنت خياتي. المهم اليوم درت، قلت لها اليوم تاكلي من يدي. قالت لي يما نتعبك، وقلت لها لا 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 يا اختي، تقولي رحت لعجوزتي وما طيبتليش. اليوم نوض يا اختي نحبر وندبر ونتحزم ونعرق ونبرق كما قالوا، ودرت لها هذا الفطور او العشوه كما شفتوا. وقالت لي يما راني متوحشه خبزك. قلت لها ما يكون لا خاطرك، اروح ندير لعروستي خيتي خبزي، خيتي انا اشتا فيها؟ ما فيها والو. كما قال لك اللسان الحلو ترضع منه اللبه، وجبر الخواطر من الله. هذه هي، والانسان يقدم الاحسن باش يتلقى الاحسن. هذه هي يا بنت خياتي. المهم قالت لي يا عروستي اليوم هي نتبع عروستي، يا عروستي ربي يحفظها ويحفظ وليدي ويحفظ وليداتكم ويحفظ عرايسكم وبنياتكم ان شاء الله يا ربي. وكما دائما نقول لكم سبقوا الكلمة الطيبه، سبقوا التصرف الزين. هذه هي بنت خيتي، ماشي من الاول نديرو garde à vous، ماشي غير نجيبوا العروسة نبداو دايرين لابسين ال combat وعندك، ولا هي تجي من دارهم لابسه ال combat وعندك شكون اللي يبدا يتيري. لا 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 لا، شوفوا النية الحسنة، الإنسان يدير النية، ودائما نقول لكم مول النية يربح، حتى وإلا ما ربحش يا البنات وخياتي وصرالو اللي ما صرالو يسلك على خير، يسلك على خير حبيبة قلبي. قلت لكم اليوم قالت لي وحدة في التعليقات حبيت نرد عليها، هذه بنتي حبيبتي، قالت لي يا ام سامي ادعي لي، قالت لي ادعي لي يا ما ادعي لي، الحقيني الحقيني يا بنت. قلت لها خير يا البنية خير، وش كاين؟ قالت لي يا ام سامي ادعي لي باش يجي يخطبني، 5 سنين وانا معاه وما جاش يخطبني. يا المطوفه، يا المطوفه، انا خيتكم مدوا لي حجره منا، مدوا لي حجره ولا البليغة ولا السبته ولا التيو اللي بانت لكم. اليوم نساهدك 5 سنين هاك تخرجت ياما، 5 سنين انا الناس راهم داو la licence في ال5 سنين، 5 سنين راهي عمر، وانت مستنيه وتقولي لي ادعي لي، تتمسخري. ها والله ها كون نسال فيك الحكمه، كون نسال فيك الحكمه ولا يولوا التعاليق منا بالطوب، نبعث لك منا طوبة للراس تكاكيك شوية. نوضي نوضي تجي بنتي، نوضي نوضي يما، اتقي الله. اني قلت لك حبيبتي ذيك النهار قلت لكم شوفوا ربي سبحانه كي حرم هذه العلاقات، خاصة شوفوا الراجل يجي باين، ما نكثروش الهدرة، الراجل يجي باين بالقليلة 6 شهور تعارف، 6 شهور خطوبة ويبان. الناس على داروا الخطبة، ديري يا اختي جيبيه يخطب، جيبيه يخطب قدام ربي وعباده، وراكي تشوفي وراكي تميزي. 6 شهور كان مليح يا مليح، ما كانش مليح يا اختي كل واحد في حده. هذه هي يا البنت خياتي، ماشي تقعدي مع 5 سنين. بنتي 5 سنين راهو غير الفم يقولها، 5 سنين راهي مده كبيرة يما. هنا كذلك البنات الصغيرات اللي يتمسخروا بهم مساكن، اللي جيبي لي اشري لي، هو شيلي لي cadeau، ما تجيبي لي، مسكينه تبيع ذهب امها وتسرق دراهم امها وتسرق دراهم باباها وتمد له وهو غيدي غيدي وجايب بها الوقت. حبيت نقول له هنايا حرام عليك، كيما تلعب بنات الناس يجي لي يلعب باختك. هذه هي تلعب باعراض الناس. هذيك الطفيله او سهر باباها ونقرا ظهره وهو يخدم عليها وهو محرفف عليها ولا خاوتها مساكن، وانت تجي يعني تخسر كاع ذيك التربية اللي داروها. هذا هو المجتمع حبيبه قلبي. المجتمع ماشي غير الام تربي، لا لا، ذا الوقت لنا صعيب. المجتمع يربي، انت تربي وابوها يربي وخوتها يربوا، المجتمع يربي، الصحابات يربوا، الانترنت تربي، التيك توك يربي. وش نقول لكم؟ وش نقول لكم؟ اللهم الله المستعان. ربي يحفظ وليداتنا وربي يحفظ وليداتي وبنياتي ويحفظ وليداتكم وبنياتكم ان شاء الله، ويستر عليهم وما يفضحهمش يا رب العالمين، ويبعد عليهم الاسوأ والسيئات والمصايب والبلاء ان شاء الله يا ربي. المهم هنا كما شفتوا. درت العقدة تاع البوراك دجاج كما تعرفوا مع البصله، هكذا وسيتهم قليتهم. كي قد ما طابلي شوية درت شوية تاع فرماج ابيض، وهنا خبزي تشوفوا هنايا. دائما خبزي ندير السميد والفارينه وندير معاهم كما حنا نقولوا مشربه تاع قمح. انا عندي القمح هنايا، واللي ما عندهش دير غير السميد وفارينه. المهم هنايا درت اربع رودات، يعني ربع خبزات من للهي، يعني باش ما نزيدش نضرش واقفة في السخانه. وبزاف بزاف منكم قالوا لي: ام سامي ورينا كيفاش طيبي. قلت لكم الف خطره حبيبه قلبي، لكن انتوما اللي راسكم خشين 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 ومسنطحات، ما تروحوش للفيديوهات اللي كيفاه نطيب الخبز. شوفوني كيفاه نطيبو. دائما نقول لكم نقرب للفوق، انا عندي فرن كهربائي، اذا نقرب للفوق نخليه يسخن مليح على اقصى درجه في الخبز. المهم قلت لكم ودرت شوية الطرشي باش ندير الحميس، وطيبت عبيره، طيبت شطيطحه بولات هكذا. اذا وجدنا عشانا وها هو خبز يما. شوفوا ذاك الخبز، خبز الجزائريات يما، خبز العين دفلاويات، وخبز الغربيات. الغربيات وين راكم؟ بينوا لي في les commentaires. الغربيات تحيا، والغربيات وتحيا الماشينه اللي تجيب الغربيات. ايه المهم اللي ماني شيخه، اليوم راني شاتيه نقصر انا وياكم، توحشتكم من ذاك الناحية على خاطري معاكم. شوفوا شوفوا ذاك الخبز الزين، شوفوا شوفوا. هنا نديرو دائما على من الفوق على بهذيك الفرفاره، ولا في يقولوا لها الفراره، ولا المهم ventilateur هكذا باش يطلع الخبز. لازم تاع ال four يكون سخون. واللي عندها، انا كي كان عندي الفرن تاع الغاز هذاك الاولى اللي كان عندي، والله تجي تعرفوا يطلع يولي منفوخ كيما البالون. هاكو شفتوا، ولوا لقناتي من اول بداياتي تشوفوا المخبوزات من الخبز المنفوخ على اصوله. درتو الف خطره ودرتو يعني بقاع كما نقولوا امتوكو. هنا وجدت، كانت عروستي عند بنتي هي وليدي، اذا وجدت هنايا البوراك كما كنت تشوفوا، وجدته الصباح وحطيته. ودرت هنايا، هي ما تحبش الحاجة الحمراء، اذا même حنايا ما نحبوش في الليل حاجة حمراء، اذا درت bouillon جاي يغير. درت هذا الاخر la soupe بطاطا وبصله. كثري البصل، شوفي ديري غير تحب البطاطا بصح كثري البصل، هذاك البصل راهو صحي. من بعد ديري لهم شوية فلفل الاكحل في الاسود، شوية ملحه، وما تكثري شوية شوية زنجبيل. قلت لك من بعد يا ربي اشتا ثاني حي راحت. ايه قلت لك من بعد حبيبتي كي يطيبوا ديري معاهم، قبل ما يطيبوا كي يكونوا مع تقلي ديري معاهم شوية تاع دجاج، صدر الدجاج، وطيبيهم مليح. من بعد رحيهم، كي ترحيهم ديري لهم فرماج ابيض اللي عندك، الفرماج اللي عندك يجي غير ويجي خفيف. واش نقول لكم، وهنا كنت تشوفوا شوية بعد ما طيبت الخبز درت الحميس. قبل ما نطيب الخبز شويته وحطيته، وشوفوا ذاك الخبز الزين، شوفوا ذاك الخبز الزين اللي واش نقول لكم، خبز الحرات، خبز الجزائريات الفحلات. قال لك الجزائريات، والله الجزائريات فحلات كما الجزائريين. هنا يا اختي احنا اللي صحاب الجزائر عندنا النيف، عندنا النيف وعندنا ما نبغوش الحقره، هذه هي. المهم وشاطراته وين ديرينا ينداروا. شوفي قاريين ما شاء الله، واصلين للجامعة ونعجنوا ونطيبوا ومربين وليداتنا يعني بما يرضي الله. هذه هي. شوفوا ذاك الزين يا البنات وخياتي، شوفوا ذاك الخبز اللي جا تاكلي ينعلبوا ذاك الطويل، ذاك الخبز تاع ال boulanger اللي انت تجبديه هو يجبد. شوفوا خبزه كيما هكا، morceau morceau كيما هكا، يعني الدنيا وما فيها. المهم قلت لكم يا البنات وخياتي نولي ذيك بنتي مسكينه ذيك الصغيره، هذو صغيرات يا بنات وخياتي. ونتوجه لبنياتي اللي عندهم 20 سنة 19 سنه، الوقت اللي انا فيه ديري مستقبلك يما، اقراي اقراي، ماشي ما تزوجي صغيرة كيما هذيك مسكينه اللي هذه اللي قلت لكم عليها، لقيتها عند الطبيبة هي ويماها، يماها مسكينه من الهم ومن وكاع تمشي في الكروسه، مسكينه مريضه من ظهرها، دارت عملية وما نجحتش، وهذه بنيتها الوحيدة 17 سنة. قالت لي زوجتها، قالت لي يا ام سامي، قالت لي 17 سنه، قالت لي وردوها في شهر على جال على واه السبب يعني غريب. قالت لك يظل يعاير فيها، ما تشبهيش تاع تيك توك وتاع تمك الشابه، رجليك حتى الرجلين حاشاكم يقولها رجليك ماشي شابين، يديك ماشي شابين. مسكينه عقدها عقدها. قالت لك من اللي يدخل ويخرج وهو يعاير، قالت لك يظل يتفرج. قالت لك نهار ما طول هو قابض ذاك التليفون ويتفرج في النساء تاع التيك توك، هذه الشابه، هذه دايره، هذه شوفي la taille، ها شوفي ذيك. هذه المخلوق مسكين باين باللي ما يعرفش باللي هذوك صحاب التيك توك كاع معاودين معاودين. يا وليدي ما يخلعوكمش المظاهر يا رجال، يا رجال، يا ولادنا، ما يخلعوكمش المظاهر. هذوك تاع التيك توك معاودين، ما همش اصليين. هذيك المراة اللي عندك دوك كانت تعاودها انت ثاني وتسقمها وتزهيها غير بكليمه. يا ودي الله لا الله لا طلت لها دراهم، غير بكليمه طيبة تولي تطير هنا ولهيه. المراة مسكينه كاع واش تبغي؟ تبغي الكلمة الطيبة وجبر الخاطر وراجل يكون سند ليها ووقف في كتافها وفي كتاف وليداتها. هذا متى هذا شوفوا دوك كان تكونوا هكا والله يا النساء يولوا ما شاء الله. لانه المراة هو شوفوا في الاسلام وديننا الحنيف، خلق سيدنا الله تعالى، خلق سيدنا ادم. من بعد سيدنا ادم محتاج ونيس، محتاج واحد يسكن اليه، يحكي له، يحبه. خلق له امنا حواء. منين خلقها له؟ خلقها له من جنبه، من ضلعه. شوفوا القيمه، ماشي خلقها هي الاولى وما تخلق لها ادم. لا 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 حبيبه قلبي، خلق ادم هو الاول ومن بعد خلق له حواء، لانه ادم هو اللي محتاج حواء. فهمتوا؟ انا هذه وجهه نظر، واللي عنده وجهه نظر اخت اخرى يقولها لي. المهم حبيبه قلبي، ان شاء الله يا ربي ربي يطيب بين وليداتنا ويطيب بين ازواجنا ويطيب ويهني بنياتنا ويبعث لهم السعد الطيب. يا البنات وخياتي، احنا الامهات ننضروا، حبيت نقول للناس اللي ننضروا كي نشوفوا بنياتنا اللي ربيناهم واللي كبرناهم وحنا محافظين عليهم، ماشي عايشين حياتهم اللي يعني ماشي احنا عارفين باللي الكمال لله، مانيش طالبين المحال، مانيش طالبين الماديات. احنا نحوسوا راجل يروح يخدم ويجي يصرف على مرته ويصرف على وليداته، يعني باللي عنده. المراة ما تطلبش الا، احنا ماناش نهضروا على دوك يعني قلال، احنا نهضروا في العادي، في ال normal، نهضروا على ال normal. راجل يحميها، يكون سند ليها، يشوف مطالبها، مطالب وليداتها، يقول لها الكلمة الطيبه، يعني امانه. هذه المراة امانه عندك كي تجي، ماشي هي خديمه، ما هي خديمه تظل غير تخدم، جبتها غير تخدم عليك ولا تخدم على مواليك ولا لا لا. هذه انسان، انسان عنده مشاعر، وانسان عنده محتاج للحب، محتاج للكلمة الطيبه. وكاين الراجل اللي يقولها شوفوا ذاك الزين، قبل ما نفوتكم، شوفوا ذاك الزين يغير ولا ما يغيرش؟ قولوا لي يغير. هنا شوفوا، هنا ساسكت قليلا باش هكذا ام سامية خلينا نشوفوا الطابله اللي درتيها لعروستك. مصباح فتي قتلتينا غير عروستي عروستي. يا اختي عروستي ربي يحفظها ويحفظ لي وليدي ويحفظ لكم عرايسكم، ما ندو معانا والو يا البنات وخياتي. المهم انا باش نقول لكم باش توسوا لسانكم، يعني كل واحد يعيش حياته. شوفوا العروسة، انا دائما نقولها لكم ونعاودها لكم، انا عروستي تسكن وحدها، وهذا من افضل الحلول اللي ديريها. عروستك تسكن وحدها، يعني طيبت ليها، خسرت ليها، ما طيبتش ليها، رقدت ليها، خلت دنيتها مسخه ليها. الله يسهل عليها، مادام وليدي اختارها وهو مهني معاها الله يسهل عليه، انا ما نجيبش الصداع راسي. المهم شوفوا ذيك الطاولة، الطاولة متواضعة لكن بنا بنا ولا اروع. ذاك البوراك الله الله، ذاك البولات الله الله، هذاك الحميس الله الله، وغير الخبز، غير الخبز، الخبز ناكلو غير بالماء، ناكلو غير بالماء يا البنات وخياتي ولا اروع. وشوفوا هذيك الحريره، هاي الحريره البيضاء اللي درتها لها جات تغير، هي ما تاكلش هذوك نتاع الحمراء، الحريره الحمراء والدجاج وكاع. اذا درت لها حريره يعني غير بيضاء simple، يعني ما شاء الله عجبتها الطاولة ولا اروع. كما عجبت وليدي، وليدي ما شاء الله قالت له كل كل عند امك، كل ما قالت لي يما صدعني ما ويقول لي يما يما. يا اختي قلت لها هو وليدي وانت ما تبغيش ماكله امك، قولي لي وراها اللي ما يبغيش ماكله اميمته. انا راني كبيرة ويما طيب غير جويزه تجيني بنينه كالعسل. يا اختي كاع نحبوا امهاتنا، كما قال محمود درويش الله يرحمه، احن الى خبز امي وقهوة امي. الله يرحمك يا درويش، الله يرحمك يا درويش. استنى ونشوف يعني نضيف يعني ام سامي ام مالكي. انا ندير في الشربه، طيبت الشربه لولادي حريره مع البيتزا. المهم باش نطفي عليها، هي ثاني دير لي زبله وتنحرق ويجوا يمهدوني، يجوا يصوتوني. لا لا يا بنات خياتي، حاشا وليداتي، وليداتي ما شاء الله والله العظيم غير يعني طايعيني، ربي يحفظهم ان شاء الله، وهذا من فضل الله عليا. وليداتكم ما يشوفوا منكم، يشوفوا منكم الحنيه ويشوفوا منكم الكلمة الطيبه. هم الثاني يبادروا، هم الثاني يدوا من عندكم. كان اللي يشوف باباه يصلي، يماه تصلي، ويبدا يصلي، وكان اللي يشوف باباه عمره ولا ركع، امه عمره ولا ركعت، باينة باللي ما يركعش هو ثاني. هذه هي يا بنات خياتي، تربيه اولادكم منكم. يعني الحل ساهل منكم. توبوا انتم لله ودير انتم الحاجات الطيبة والكلمة الطيبه، يبقى هو هكذا ثاني هو يرفد عليك. المهم شوفوا ذاك الحميس كيف جا، جاي يغير ام هذيك الطاويله. المهم عجبت عروستي، وهذاك هو عجبت عروستي ووليدي، ما ننساش وليدي، ربي يحفظه لي ان شاء الله، وربي يحفظ له الجنان، يسجي له الجنان ان شاء الله، وربي يحفظه من كل اذى في هذه الدنيا ان شاء الله، وربي يرزقه ويرزق وليداته ان شاء الله يا ربي. شوفوا وهنايا بزاف يقول لي ام سامي المقاطعه. يا جماعة الخير، يا جماعه، شوفوا مليح الفيديو، ماشي غير تهضروا وخلاص. انا نشري كوكا حمود ولا نشري سيليكتو حمود؟ يا اختي يحيى حمود تاعنا ما شاء الله، حبيبي حمود، حبيبي حمود، كما قالتي ايلين تغني ذيك الغنيه، حبيبي حمود، حبيبي حمود. يا اختي دائما نقول لكم شوفوا مليح قبل ما تسبحوا ذيك التعليقات. ام سامي ما كاش تقاطعي ياك، ها هو سيليكتو ولا كوكا حمود، حمود تاعنا. المهم حبيبة قلبي، في الاخير قصرنا، ربي يحفظكم، نحيتوا لي على خاطري. بيناتنا التعليقات نجمعوا فيهم، اللي عنده شي اشكال، اللي عنده شي هضره، اللي عنده يفرغ قلبه، فرغوا قلبكم عند ام سامي. جمجمولي جمجمولي، سلام الله عليكم.